بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ في النهارده بعت لي 3 كباتن شغالين معانا. بوست كده اتنشر على الفيسبوك وعلى المواقع كلها، بيقول لك ايه: تحذير هام، محدش يدفع لاوبر بكروت الائتمانيه يعني بالفيزا. اوبر قفلت حساباتها في مصر وبتحول فلوسها بالدولار على حساب العملاء. اما العميل بيدفع بكريدت كارت، التحصيل بيتم بالدولار في بنك لاجوس نيجيريا. والبنك المصري بيحصل من العميل مصاريف تحويل عملة كأنه اشترى من الخارج أو استخدم الكارت خارج مصر. ده حصل معايا، في واحد بيقول ان حصل معاه القصه دي، ان البنك خد منه رسوم تحويل عشان خاطر اوبر خدت منهم الفلوس بالدولار، او اتحصلت بره مصر عشان اوبر قفلت حساباتها جوه مصر. وبعد كده دخلت، حد بعت لي تاني بوست بقى منشور على موقع القاهره 24 برضك بيقول لك نفس القصه وبيتكلم على البوست ده. فاحنا عاوزين نعرف ايه حقيقه الموضوع ده، الكلام ده صح ولا مش صح؟ الكلام ده صح بنسبه قد ايه؟ بنسبه 50 ل 70% الكلام ده صح. ليه بقى؟ عشان في اصل الموضوع بدأ من شهر 6 اللي فات او من شهر 5 اللي فات. الدولة حاولت تعمل قانون جديد وحذرت بيه الشركات ان هي من اول 2024 كل الشركات الاجنبية زي اوبر وكريم واندرايفر وديدي، ان هو اي مكاسب هيحصلوها، مثلا كسبوا في الشهر ده 100 مليون جنيه، ال 100 مليون جنيه دول بيتحولوا على الدولار عشان خاطر يطلعوا بره للشركه الام، سواء بقى كانت في روسيا، كانت في امريكا، كانت في الصين، كانت في اي حته. فالموضوع ده بيضر الدوله عشان احنا عندنا ازمه في موضوع الدولار، والدولار بيغلى والحوارات دي كلها. فالدوله قالت ايه؟ مفيش اي مشكله، اعمل الايرادات اللي انت عاوزها واعمل المكاسب اللي انت عاوزها، بس مش هتخرج منهم بره بالدولار غير 5% بس، والباقي هيفضل في مصر عشان خاطر تستخدمه تعمل بقى بيه مشاريع، تعمل بيه اي حاجه، ما عندناش اي مشكله. لكن اللي هيطلع للشركه الام بره حوالي 5% بس من مكاسبك السنويه. فطبعا شركه اوبر رفضت، فبتحاول تعمل القصه دي. لو القصه دي حقيقيه يبقى اوبر عملت القصه دي عشان الموضوع ده. شركه كريم طبعا رفضت، شركه ان درايفر رفضت خالص. اول شركه قالت لهم انا معاكم، انا اعمل اللي انتوا عاوزينه شركه ديدي. ليه بقى؟ شركه ديدي بتلعبها صح. اللي واخد شركه ديدي او اللي واخد توكيل ديدي في مصر ده رجل اعمال ومستورد وكده، فبالنسبه له مفيش اي مشكله. ان شاء الله حتى مش عاوزين تطلعوا ولا جنيه او ولا دولار بره مصر باسم الشركه، مفيش مشكله. هو كده كده بيستورد حاجاته كلها من الصين ومن البلاد اللي بره، فممكن يطلع الفلوس دي على اساس ان هو بيستورد بيها حاجات وتروح للشركه كمكسب لشركه ديدي بره مصر. فما عندوش اي مشكله، وقال للدوله انا معاكم وهنفذ كل اللي انتوا عاوزينه. فاحنا بنتكلم في القصه دي ليه؟ ان احنا اليومين دول بدات تطلع شركات مصريه، فايه المشكله؟ الشركات المصريه لا تطلع فلوسنا بره ولا يحصل معاها نفس المشكله. وشركه اوبر بسبب الموضوع اللي بتعمله ده ممكن نيجي في يوم من الايام نلاقي شركه اوبر وقفت في مصر، لكن شركه ديدي راكبه في الموضوع وبتقول لهم انا معاكم وانا اللي هبقى في مصر وانا اللي هنفذ كل طلبات الحكومه عشان خاطر اقعد في مصر واشتغل واشغل الناس دي كلها. فالفكره كلها في ايه؟ ان احنا دلوقتي داخل شركات مصريه كتير. ايه المشكله؟ ادعم الشركات المصريه واشتغل معاها. الشركات دي لا هتسيبك وتهرب ولا تقفل، ولو حصل معاك اي مشكله هتقدر تاخد حقك منهم. حصل مثلا واحد خد بلوك، هيروح يعمل قضيه للشركه، انتوا اديتينه بلوك ليه؟ ايه الدليل عندكم؟ لو عندكم دليل ان انا عملت حاجه جريمه او عملت حاجه غلط في الشركه مفيش مشكله. ما عندكمش دليل يبقى انا راجع واخد تعويض واخد حقي غصب عنكم. فدي الفكره او دي الميزات اللي هي في الشركات المصريه، ان انت تعرف تتعامل معاهم، الدوله تقدر تعمل عليهم يعني ايه، رقابه، تقدر تعرف هم بيشتغلوا ازاي، شغلوا مين، ما شغلوش مين، كل ده هيبقى تحت الرقابه المصريه. لكن الشركات اللي بره دي شغاله على الله، يعني ما حدش شوف ليهم شغالين كام سنه هنا في مصر وما حدش عارف يعمل معاهم اي حاجه، يحتموا ان هم شركات بره ومتاسسه بره ومش عارف ايه، وهنا هو في مصر عباره عن توكيل او عباره عن حد واخدهم كده وخلاص تحت السلم وخلاص على كده. فالفكره كلها في ايه؟ ان الموضوع ده انا حبيت اتكلم فيه عشان ناس كتيره بعتت لي وبتقول لي ايه حقيقه الكلام ده. هو فعلا ناس كتيره بتقول لك حصلت معايا وكده، لكن انا ما شفتش الموضوع قدام عينيا. الناس دي جايبه زي ايه، بيان من البنك، الصوره اللي انا بعته لك ده زي بيان من البنك خصم منه رسوم عشان يستخدم اوبر. فده 90% او 70% على الاقل الكلام ده حقيقي، وربنا يستر بقى، والله اعلم اوبر قاعده معانا ولا مش قاعده معانا ولا ايه. بس بسبب الموضوع ده من اول السنه احتمال يكون في مشاكل في الشركات دي كلها الا شركه ديدي اللي قالت لهم انا معاكم. وباذن الله يكون بردك مفيش مشاكل في الشركات المصريه. فانت حاول تظبط نفسك وحاول تتعامل مع الشركات المصريه، وخلال من هنا لغايه اول السنه تحاول تتعامل معاهم وتعرف نظامهم ايه وتشتغل، بحيث ان انت لو اوبر وقفت ولا غلط في ده هي وان درايفر يبقى عندنا بدائل كتير، بس ما يبقاش دي بس
هي اللي ماسكه السوق وهي اللي مسيطره على كل حاجه. اهم حاجه بقى لو عجبك الفيديو اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد، وما تنساش الاشتراك في جروب التليجرام، هسيب لك اللينك تحت الفيديو، واي حد عنده اي مشكله يبعتها لنا او اي استفسار. وقبل ما تقفل الفيديو صلي على النبي، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.